الأسد الحقيقي والثعلب الماكر. عاش أسد قوي لكنه صادق في غابة كثيفة. كانت جميع الحيوانات تحترمه. في أحد الأيام فكر ثعلب ماكر: إذا خدعت الجميع فسيكون الطعام كله لي. ذهب إلى الحيوانات وبدأ يكذب قائلاً إن الأسد غاضب منهم. شعرت الحيوانات بالخوف والحزن. رأى الأسد قلق الجميع. عندما تحرى الأمر انكشفت الحقيقة. قال الأسد بهدوء: الحقيقة أهم من السلطة. من يكذب يترك وحيداً. أدرك الثعلب خطأه واعتذر للجميع. العبرة: الحقيقة تنتصر دائماً والكذب لا يدوم طويلاً.